تيزنيت كي جاتك؟ تيزنيت. الجمهور ديالها. راك شوف، هادشي ما خصكمش تسولوني علاش، لان الجمهور ديال تيزنيت انتم كاملين عارفين الله يعمرها دار. علاش الله يعمرها دار؟ انتم الشبعان اللي كاين الجمهور كلشي ديال مان ديال الله. شوف العالم ناشط، العالم كلشي ديال الله، ناشطين ضاحكين مع الجمهور، احسن جمهور في العالم. داكشي ديال الله، كملوا زيد. انت السي عادل ناشط. ديما ناشط، ديما ماشي ناشط، ماشي ناشط ذاك الناشط، انا ناشط ديال الله. لا زعما انا شوف، انا عندي العشبه ديال الله، قلت لهم العالم كامل العشبه ديال الله، من غير هادشي هذا ما كاين حتى شي حاجه. المهم حنا ناشطين وكل شيء ديال الله. حنا كنسولوك حيت كنبغيوك. مرحبا، الله يعطيك العز، تبغيك الجنة ويبغيك الخير وكل شيء ديال الله. مرحبا بك، الله يعطيك العز. كاين شي سؤال؟ l'histoire ديال المافيوزي، l'histoire ديال الاغنية ديال المافيوزي. الاغنية ديال المافيوزي، الاغنية من الكلمات ديال محمد المغربي، الحان عادل الميلودي، الطلياني، اللي هو رضا الطلياني. قال لهم اودي بان الاغنية راها ديالو، وقال لهم زعما راه عام ونص باش غنيتها، واليوتيوب كيحكم بان انا لحتها قبل ما يلوحوها بشهرين. وعاد من هادشي كامل باش عرفوا الكلام ديالي على صواب، هو الاغنية ديالو ما بقاش في اليوتيوب، تحيدات. اذا disque ديال من؟ ديال عادل الميلودي، مافيوزي، كلشي ديال الله. مرحبا. شي سؤال هضر الشباب؟ اصاحبي، انت كتسجل، هضر اصاحبي. سي عادل، تقدر تغني بالامازيغيه شي نهار؟ ما كرهتش اخويا، ما كرهتش. بقيت مسكين واحد المعوق رشيد راه قال لي انا كشاعر، واحد الدري كان هنا قال لي انا شاعر، وقلت لي انا ما كرهتش عطيني شي ديت نغني بالامازيغيه. اقسم بالله ما كرهت نغني بالامازيغيه، رغم انني غنيت بالعربية مع بنات اودادن. انا كنغني بالعربية وهما كيغنيو بالشلحه هذا إيه، ولكن باش غنيت انا بالشلحه ما كرهتش. وراه زعما راه بالزربه، راه انا راه واحد الانسان راه ما تخافش عليا، زعما تعطيوني غير الكلام غادي نغنيه، واخا ما غنتقلوش غيعاونوني شوية السواسه، وما راه نعرف سواسة الله عمرها دار غيعاونونا غنولي زوين ديال الله. سي عادل، انت كفنان عطينا رايك في زيرو ميكا. زيرو ميكا درتو لنا مهزله. خصكم تعرفوا بان المغرب ماشي زباله. هذا واحد السيد اللي هو رئيس الحكومة اللي هو السي بن كيران، انا كيبان لي كنقول وانا مسؤول على الكلام ديالي انه كيضحك على الشعب وحيد لهم الميكا وباع لهم الميكا ب5 دراهم و20. غنمشي انا للمرجان وغنشري ميكا ب5 دراهم و20، وكنت كناخذ ميكا فابور. اذا علاش غادي يزيدوا لنا ديك 5 دراهم و20 ولا 3 دراهم ولا؟ انا كنتكلم بلسان الشعب، هاد الهضرة كنقول انا قال الشعب كامل، وكنعرفوا كيما نزيد راه الا جينا حيدوا الميكا، هذا راه ميكا، هذا سيدي علي ميكا، كوكا ميكا، رصناد ديال الميكا، بزاف ديال اذا حيد الميكا كاملة اللي غيحيد الميكا. هادشي علاش قال لك زيرو ميكا. اذا ما خصوش يحيد الميكا. ومن هذا المنبر كنقول السي بن كيران بان هادشي اللي كدير راه ماشي معقول، وانا مسؤول على الكلام ديالي، كلشي ديال الله. شكرا عادل. شكرا. عرض عليك انك ترشح البرلمان باسم شي حزب. ما كنعرفش اخويا، ما عنديش مع السياسة، ثق بي. انا الا قالوا طرحوا لي هذا السؤال هذا واقسم بالله حتى قلت لهم انا ما كنعرفش كما قلت لك دابا، وبصح انا راه ما كنعرفش السياسة، ما عنديش معاها، ولكن ما كنبغيش الحقره، ما كنبغيش الظلم، لان هذا الشيء شوف شي حوايج دارها السي بن كيران الله يعمرها دار دارها، ولكن في الاخر ما فهمش انا علاش غادي يحيد. واش اوروبا عندنا الميكا وحنا حنا نحيدوها؟ ما يمكنش. وانت تمشي للصبريه تلقى الميكا، تمشي للطاليان تلقى، تجي للمغرب ما تلقاهاش. راه الظلم هذا صاحبي، راه ما يبغي لا الله لا الوطن لا الملك، هذا كلشي ديال الله. سي عادل، كلمة اخيرة جمهور تيزنيت اليوم. شوف جمهور تيزنيت احسن، شوف كنقولها هنا وغادي نقولها، غندير ال live، غنمشي وغندير ال live، غنقول لهم احسن جمهور في العالم، واقسم بالله وبدون نفاق. جمهور ظريف، جمهور زوين، جمهور مؤدب، انا كنحترمه كل الاحترام، كنكليه جميع الاحترامات ديال الدنيا والدين. الاحسن جمهور ديال تيزنيت. لا، نموت نيابة عليكم. على جمهور تيزنيت تحية لك كبيرة. الله يحفظكم، الله كلشي تاع يعطيكم الله. العز والصحافة ديال بصح، كلشي ديال الله. كلشي ديال الله. صافي اخوتي، الله يعطيكم العافية.